حيرة كل أم، هأكل طفلي إيه لما يتم ال4 شهور ويكون سهل عليا أعمله طعمه لذيذ ومفيد بالنسبة لطفلي؟ رقم 1: مهروس الجزر. هنجيب ثمر الجزر نقشرها ونقطعها ونسلقها ونهرسها كويس ونضيف ليها حليب من الأم الطبيعي أو لبن صناعي. رقم 2: مهروس الجوافة والتفاح. هنجيب ثمر الجوافة هنشيل البذر منها ونقشرها ونقشر التفاح ونديهم غلوة بسيطة على النار ونهرسهم كويس. هنضيف ليهم نص كوباية مية أو حسب الاحتياج، بس بشرط تكون المية مغلية قبل كده وبردت. رقم 3: مهروس التفاح مع السيريلاك. هنجيب ثمرة تفاح نقشرها ونهرسها كويس ونضيف ليها ربع كوباية سيريلاك أرز أو سيريلاك قمح ونضيف ليها كوباية مية أو حسب الاحتياج. 4: مهروس الكمثرى مع الخوخ. هنجيب ثمرة كمثرى صغيرة نقشرها ونقطعها وثمرة خوخ صغيرة نقشرها ونديهم غلوة بسيطة على النار. هنهرسهم كويس ونضيف ليهم ربع كوباية سيريلاك قمح أو رز ونضيف ليهم كوباية مية. 5: مهروس البطاطا مع الجزر. هنجيب ثمر البطاطا مع ثمر الجزر هنقشرهم ونقطعهم ونغليهم كويس وبعدين هنهرسهم ونضيف لهم كوباية مية أو حسب الاحتياج. ممكن نستبدل بدل البطاطا البطاطس مع الجزر بنفس الطريقة اللي فاتت. ولو عندك أفكار تانية وأكلات تانية اكتب لنا في الكومنتات.